السلام عليكم. على بركة الله غنكملو لو كور ديال لا ديريكسيون. غنديرو اليوم اون بتيت révision sur la direction assistée. Alors, premièrement, c'est quoi l'assistance? L'assistance, c'est une aide en parallèle. Ça veut dire que le conducteur, il va faire un petit effort, mais la direction va, va faire un cumul d'énergie avec celle mécanique du conducteur pour compléter l'effort nécessaire au braquage des roues. بالعربية إنه le conducteur par exemple غيدير effort ديال 10%، لا ديريكسيون اسيستي في موازاة ليفور ديال لو كونديكتور غدير 90%، باش يكون عندي واحد الكيميل، واحد كنجمعو 90% ديالها هي على 10% ديالو هي 100% اللي كافية باش نديرو ان براكاج. عندنا لا ديريكسيون فوالا سي كوم سا. خلاص كلشي راكم باين. لا بومب ديال لا ديريكسيون فاش كانت سيت اون بومب ا انترينمون ميكانيك، يعني كدور مع الموتور الكروة داكسسوار الي ميكانيك. اوكي، هاد لا بومب هادي فاش كتكون ميكانيك يعني كتكون انديبوندونت، كتكون ديبوندونت دو موتور. Ça veut dire أنها ما مستقلاش على الموتور، مرتبطة به. إلا أكسيليرا الموتور كتأكسيليري حتى هي بطبيعة الحال. إذا الموتور كيدور بسرعة بطيئة حتى هي كدور بسرعة بطيئة. بالنسبة لهاد لابومب هادي، هي واخا تدور بسرعة بطيئة يعني قاضية الغرض، ماشي مشكل. داك الزيت اللي كيجينا، اوكي، داك الزيت اللي كيجي من عندها هي يعني لو ديستريبيتور، ومن لو ديستريبيتور الفيران قادين به الغرض. ولكن الإشكال فين كاين؟ الإشكال كاين في لاكسيليراسيون. فاش كتأكسيليري هاد لابومب مع الموتور، شيء طبيعي كتولي كدفع ليها واحد لابريسيون اللي هي كبيرة بزاف. لذلك في لاصورتي ديالها، كيفما شفنا في واحد الكور سابق، في لاصورتي ديالها دارو ان كلابي دو ديشارج اولا ان ليميتور دو بريسيون اولا ان كلابي دو ديبريسيون. سي لا ميم شوز، نفس الاسم. هذاك الكلابي نتوما شفتوه ديجا في لا بومب اويل، البومبة ديال الزيت، راه هو هذاك نيت. سي لا ميم شوز. سي بون، اون كونتيني. هادي خلاص لا ديريكسيون ا كريمايير باينة، وهادي ديال ابواتي. كريمايير هي اللي غادي يتم التطوير ديالها، هي اللي غادي نطوروها بزاف. سي بون. عندنا في الفولون بطبيعة الحال كنديرو ان موفمون اللي هو سيركولير، يعني حركة دائرية، والرويد كيديرو حركة اونغولير يعني زاوية. ما كيدوروش هما الرويد، هما غير كيديرو واحد لونغل، واحد الزاوية معينة ديال البراكاج.
بالنسبة لي ديريكسيون اسيستي تبعو معايا هنايا. عندنا فوالا عندنا ديريكسيون ا اسيستونس هيدروليك يعني دي ا اش إلا بغينا نكونو أكثر. عندنا ديريكسيون ا اسيستونس هيدروليك هي العادية. عندنا ان بومب هيدروليك اوكي entraîné par le moteur thermique يعني الموتور ديال السيارة، والفيران اللي نتوما عارفينو أنه يدي وكيجيب ليا لا كريمايير عن طريق البيستون اللي فيه الداخل. عاد عندي ديريكسيون ا اسيستونس الكترو هيدروليك دي ا اش اللي فيها اون بومب. باقا عندنا لا بومب ياك، ولكن هاد البومبة هادي ما غتبقاش غادي نردوها مستقلة على الموتور، مغتبقاش تدور بالكروة ديال الموتور. داكشي غادي نديرو ليها ان موتور الكتريك، يعني غنحيدو ليها البولي بطبيعة الحال والكروة داكسسوار راه غادية معاه سي لوجيك، وغادي نعوضو هداك البولي ديالها بان موتور الكتريك. يعني غنبقاو ندوروها غير وقت ما محتاجين حنايا لا ديريكسيون اسيستي. وهداك الموتور الكتريك الضوء اللي غيبقى يعطيه الضوء هو ان كالكيلاتور، غادي تشوفو مازال. عاد من بعد كاينه دي ا او هي لا ديريكسيون ا اسيستونس الكتريك. فاش من بعد يعني حصة مقبلة من بعد هادي غنحاول نركزو شوية على هاد لا ديريكسيون ا اسيستونس الكتريك باش نناقشو اولا نشرحو كيلكو فيديو sur la direction ou sur le stationnement ou l'aide au stationnement ou le stationnement automatique. لحقاش عندنا aide au stationnement وعندنا stationnement semi automatique ou le demi automatique وعندنا le stationnement automatique pur. غادي نشوفوهم هاد النواع، ولكن حتى نفهمو هاد لا ديريكسيون ا اسيستونس الكتريك كي دايره. سي بون. فوالا هنا عندنا ان ريزيرفوار ديال الزيت اوكي. لا سورتي ديالو هي هادي. هنا منين كيعطيني لا بومب سي بون. لا بومب لا سورتي ديالها اش بي هوت بريسيون كتدفع، كتمشي هاديك البريسيون للديستريبيتور. الديستريبيتور كيوزع لي ديك الزيت على لو فيغان شامبر ا شامبر بي. كيكون عندي ان روتور من لو ديستريبيتور في حتى لا بومب الروتور ديالها راه مهنا فاش كيرجع. هذا الا كاين عندي ان موتور ان روتور دي باردون ان روتور سي بون. هاد نيميرو 5 كيف ما رديتو من البال هنايا ان سيرفو ريغولاتور. سيرفو ريغولاتور ça veut dire واحد لا بيس اللي هي بلاصة هداك الكلابي ولا بلاصة هداك اللي كنا قلنا اللي كنقص ليا البريسيون اللي فات القلب. هذا سي ان يعني فيه نظام الكترونيك وكيتحكم ليا في هداك الروتور ديال الروتور اللي غادي يرجع ليا الريزيرفوار بطبيعة الحال. وكيما كيف ما شفتو في الانجيكسيون ولا هذا فاش كتكون عندي البريسيون هذا كندير واحد روفرواديسور
يكفي أنه غير هاد الجعبة اللي راجعة غنبقاو نديرو ليها بحال ما هكدا، راه الفرواديسور هداك سي بون. علاش؟ لأنه كتسخن ليا الزيت بزاف هنايا. إلا رديت البال حتى اللوان راهم مختلفين. اللون الأحمر صافي يدير واحد لا طومبيراتور وواحد لا بريسيون اللي هي عالية. هاد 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 لو تيب هذا سي بون. هاد البي دي اف بعدا راه غادي نخليه ليكم في التحت، غتلقاو اون ديريكسيون اسيستونس فاريابل. المقصود بالاسيستونس فاريابل سا فو دير كوا؟ انها ماشي دائما كتعطيك نفس البريسيون. هاد البريسيون ماشي بريسيون اللي هي ثابته، فماش يعني مثلا الطوموبيل واقفه غتكون بريسيون او ماكس، الطوموبيل كتحرك بشويه لا بريسيون كتكون اقل. الطوموبيله يعني غاديه مزيان ما عندنا ما نديرو بلاسيستي. كلكم عارفين انه فاش كتكون الطوموبيله مقلعه راه لاسيستي ما عنده حتى معنى، وبالعكس راه يعني كيشكل واحد الخطر على السائق. هنا أليف فور إد، المهم هاد سميتو الديريكسيون variable aide à l'effort de commande pour faciliter les manœuvres véhicule arrêté et faible vitesse. هادشي اللي قلنا، يعني كنبغيو لاسيستي غير إلا كانت الطوموبيلة واقفة ولا كانت الطوموبيلة كتحرك بشوية، بحال إلا لو كوندكتور بغا غير يدير داك يدير مانوفغ دو ستاسيونمون ولا باغي يدخلها للدار ولا شي حاجة بحال هكا، شي حاجة اللي هي بسيطة، يعني كيحتاج يبقى غادي غير بالبخومييغ فيتيس. وفاش كتكون الطوموبيلة غادية مقلعة مزيان كيقصح ليك لا ديريكسيون، يعني كي انولي لاسيستي، ياك كيحيد ليك لاسيستي باش تكون عندك اون بريسيزيون دو كوندويت. هادشي اللي كاين. خلاص هادي معلومات على الزيت وهذا. هادشي اللي كاين هنايا هو اللي شرحتو لكم الفوق سي بون. الشيما راكم عارفين خلاص، لو فيغان وفيه البيستون شامبر شامبر بي. الى الزيت كيدخل لهادي البيستون غيبقى غادي لهاد الجهة غيبقى يدفع ليا الزيت اللي كاين في هادي وغادي. سي تخي لوجيك سي بون. مثلا هنايا هما اعتبرو هاد الزيت لي هاد لو بلو هو الزيت ديال الالي ولا ديال الروتور. سي بون راه نتوما فايت ليكم شايفين هادشي راه باين. هنايا خلاص لو فونكسيونمون داكشي شرحناه. هاد لابيس هادي لابيس العجيبة لو ديستريبيتور. خاصنا نفهموه الداخل ديالو. لو ديستريبيتور يعني عنده 4 كانو، ما عندوش هو كتر. عندو الكانو ديال اللي كيجيب ليه الزيت من لابومب، وعندو دي الكانال اللي كيجيب الزيت من لابومب، وعندو الكانال اللي كيدير ليه الروتور للريزيرفوار. اوكي، ها واحد يجي من لابومب، هذا اللي كيدير ليه الروتور. والجوج الاخرين ديال الفيران، واحد الالي واحد الروتور، واحد الشامبر ا واحد الشامبر بي، اللي بغينا نقولو بحال هكا. فوالا كنا شرحنا في واحد الكور سابق على كيفاش كيخدم هاد لو ديستريبيتور. باغ اكزومبل فاش كيكون الرويد مقادين والفولا سونطري لو فولون، كتجي الزيت من لابومب من هنا، اوكي، كتدخل مع هاد الساكيات اللي غينيور اللي كاينين عندي لداخل في لو ديستريبيتور، ياك
كتمشي للشامبر ا من هنايا، كتمشي للشامبر بي من هنايا فين راكبة ديك الكانال، ديك الجعبة ديال هاديك الشامبر الأولى، وهنا الجعبة ديال الشامبر الثانية. هنا راكب الجعبة اللي جاية من لابومب، هنا راكب الجعبة ديال الروتور اللي غادية للريزيرفوار. سي بون، كتدخل الزيت جاية من لابومب، كدوز من هنايا للشامبر ا، كدوز من هنايا للشامبر بي. داكشي لي شايط ديال الزيت كيجي بالدورة مع هاد لاغينيور من هنايا، ولي شايط من هنايا كيجي مع هنايا، هو كيدوز تا هدا كيتجمعو هنايا كيمشيو للروتور. دابا كاين عندي ان ايكيليبر، فاش نتايا كدور لو فولون، دورتي الفولا، كيديكالاو هاد لي غينيور مع هاد لي تخو. فاش كيكون عندي ان ديكالاج، كتجي الزيت من لابومب كتولي غادية غير هاد الشومبر بوحدها، ما عندها فين تمشي مازال. فوالا. وفاش كتبقى غادية هاد الشومبر بوحدها، اش غادي يوقع ليا؟ هاديك الشومبر هي اللي فيها، هي هادي غيبقى يجي ديك الزيت لهنايا، غيبقى يدفع على هاد البيستون. البيستون فاش غيبقى غادي نورمالمون غيدفع ليا الزيت اللي كاينه هنا. هاديك الزيت اللي كاينه كتبدا خارجه. فاش كتبدا خارجه هاديك الزيت، كتجي خارجه من هنايا وكتدخل هنايا، زيد وكتمشي ليا مع الجعبه ديال الروتور. صافي وغاديه. هادي هي الطريقه باش كيتحرك ليا هادشي. سي بون، غير للتذكير فقط، اما هادشي راه شايفينو حنايا. لا ديريكسيون إلكتريك. لا ديريكسيون إلكتريك عندها لي زافونتاج بزاف. أول أفونتاج هو أنه تهنينا حنايا من الزيت ومن لي فوت ديال الزيت. صافي، تهنينا حنايا قاع من هادشي كامل. سي بون. هي كيكون عندنا ان كابتور دوبل اولا دو كابتور سيباري في لا كولون، يعني كابتور اللي كيكابتي ليك الزاوية باش دورتي الفولون، والسرعة باش دورتي الفولون مثلا، اولا هداك لو كوبل باش نتايا دورتي الفولا. سي بون. و خلاص كيكون عندك واحد لو موتور بحال دينامو، موتور إلكتريك عندو جوج ديال لي بين بلوس موان. و لو كالكيلاتور عن طريق هادوك لي كابتور لي عندك في الفولا، مرة كيعطيه بلوس موان، مرة كيعطيه موان بلوس، باش يقلب لك الدورة للجهة التانية وكي يعاونك. هادشي لي كاين. هو عندو ان بينيون لي شاد ليك في، سوا شاد في الكولون سوا شاد في الكريماية هنايا حداك لتحت. عندنا هاد الشكل بحال ما هكا، يعني كيكون نيت من هنا. هداك الكابتور دو كوب اللي قدناو هذا يقدر يكون في لا كولون، ديك الجعبة الطويلة اللي جاية مع الفولا ياك، ولا يقدر يكون هنا لتحت. المهم هي ليكستريميتي ياك، ليكستريميتي انفيريور ديال لا فيكساسيون ديال لا كولون دو ديريكسيون هي هنا. فوالا، دابا نعتبرو انه داك الكولون شادة ليا هنايا، الفولا كاينة الفوق. اللي هو افونتاجو في لا ديريكسيون الكتريك انها سامبل، والو ما عندناش شي حاجه اللي هي كثيره بزاف. بعض المرات كاع كيكون عندك ان بواتي كومبلي فيه الكابتور فيه الكالكيلاتور وفيه الموتور، بحال دابا فهاد الحاله هادي كلشي مجموع هنا. ما وفاش كدير لاباراي دو دياغنوستيك، هاديك لا بريز دو دياغنوستيك في الطوموبيل وحده اللي كاينه ياك، راه منها نيت كيعطيك اي كالكولاتور كاين في هداك الفيكول، كيطلع ليه كيقول لك كذا كذا شنو اللي خاص شنو اللي كاين. هذا الا عندك ان بروبليم الكتريك الكترونيك. اما الا عندك ان بروبليم ميكانيك ما تحلمش بيه لاباراي
تعطيك شي حاجة ديك الساعة سير نتا دير لي كونترول ديالك. هنايا كيبغيو يشرحو لينا لا فيلوزوفي اولا لا استراتيجي ديال لا ديريكسيون إلكتريك. نشرحوها اللي هي بهذا اللون، هي عندها العلاقة بالاكسيون دي كونديكتور، يعني ليفور ديال الجهد ديال السائق كيدور البولا كدور لك لا كولون لا بار البينيون اللي كاين في الديستريبيوتور اللي كان عندنا قبل. دابا راه لو ديستريبيوتور مبقاش عندو نفس الاسم، اوكي. كنا كنسموه ديستريبيوتور لحقاش كان كيوزع الزيت، ما كاين لا زيت لا زيت لا والو. البينيون الكري مايير والكري مايير كديو تجيب لك الليبيال والليبيال كيديو يجيب لك الرويض. متفقين؟ صافي. دابا هنا في هاد لا كولون ولا هذا هنايا فين كاين الكابتور هداكشي اللي كيكابتي كابتور دو كوبل، اوكي. كيعطي الكالكيلاتور هادوك لانفورماسيون على شنو هو لو كوبل اللي كاين والاتجاه ديال لا روتاسيون. لو كالكيلاتور عاوتاني كتجيه المعلومات ديال لا فيتاس ديال لو فييكول. علاش؟ الا هو جاتو انه نتايا غادي ب60 كيلومتر في الساعة، الا غادي يدور لك الموتور ما غاديش يدورو، لانه 60 كيلومتر في الساعة يعني الطوموبيله غادية نتا ممحتاجش لاسيستي، غادي يعطي لو كالكيلاتور دور الموتور غير الا كنتي واقف، يعني الا عطاتو في لا فيتاس ديال الفييكول زيرو، يعني واقف 0 كيلومتر باغ ياك، اولا الا عطاتو واحد في لا فيتاس اللي هي فيبل. كل كالكيلاتور دو ديريكسيون اسيستي مريقل ياك على واحد لا فيتاس معينة، تقدر تكون 5 كيلومتر، تقدر تكون 2 كيلومتر في الساعة. شوف هو علاش مريقلينو سي بون. فاش كتكون ديك لا فيتاس فيبل بين لا فيتاس فيبل ماكس و زيرو، كيعطي الضو الموتور على حساب الاتجاه اولا على حساب لو سينيال اللي عطاه هذا، لحقاش كيبقى يقلب ليه، مرة كيعطيه بلوس موان، مرة كيعطيه موان بلوس باش يدور في الاتجاه الآخر. كيعطيه الضو كيدور. هذا خلاص موتور إلكتريك بالضو باش هو خدام بطبيعة الحال. سي بون. كيعطي ديك ليفور ديك المجهود ديالو هو اللي هو هذا، وإلا رديتو بالك كيكون مجهود موازي، 10% السائق 90% ديالو هو وكيحرك معاك الرويض. سي تري سامبل، يعني راه لو برانسيپ ديال لاسيستي دائما كيبقى هو يعني باراليل. سي بون. هادي سي اون في غيال، خلاص ها هو الموتور. داك لو بوتي الكترونيك هو لو كالكولاتور. سي بون. والكابتور ها هو هنايا، هو اللي ها هو الكابل ديالو. فوالا. كيف ما قلنا الموتور الكالكولاتور والكابتور هو هذا، وخلاص كيكونو جايين الخيوط ديال لا باتري وداكشي. إلا رديتو البال يعني سي تري سامبل، والو صافي. بقاتلك هنايا غير الكورون والبولا وهادشي لي كاين. صداع الراس ديال الزيت ولي فويت ديال الزيت والجوع ديال الزيت داكشي حنا حيدناه. هاد لي سوفلي لي باقي هنايا باقي لحقاش الكريمايير ومع البينيو هذا كيخصها لاكغيس ديالها، هادشي علاش. سي بون. داك الكابتور تقريبا لو شيما ديالو هو هذا. سي بون. بوغ ليكسبليكاسيون ديال الكابتور بطبيعة الحال، بما انكم نتوما نيفو كاليفيكاسيون مازال ما غاديش نقريكم دابا الكابتور، يعني حتى
niveau T, TS, باش كنشوفو يعني à l'intérieur des capteurs qu'est-ce qui se passe vraiment parce que vous devez avoir des prérequis que vous n'avez pas maintenant. Et à ce temps-là, on va bien discuter et découvrir ce qu'il y a dedans. سي بون هنايا كيقولوا لنا كاع داكشي اللي كيقوم به داك الكابتور ولا هذا حنايا راه يلاه قلنا دابا. نتمنى انه تكونوا استفدتوا. الحصة الماجية ان شاء الله هي اللي غادي نشوفوا فيها هي اللي غادي نشوفوا فيها لو ستاسيونمون، يعني غنشوفوا فيه 3 نيفو: aide au stationnement au stationnement semi-automatique au stationnement automatique pur. شكرا لكم.